تقدم أرواحها في سبيل الحرية، في سبيل النصر، في سبيل أن تحرر أمة الإسلام من هؤلاء الطواغيت الذين دنسوا أرض الإسلام في مشارقها ومغاربها. أيها الإخوة، نحن تقف جماعة العدل والإحسان ومعها مناصروها ومعها أمة الإسلام في هذا اليوم المشهود. نقف لنقول لا لهذه المجازر، لنقول لا لهذا الصمت المخزي الذي خيم على حكام العرب في مشارقهم ومغاربهم. هذا صوت الجماهير، أوقفوا المجازر. هذا صوت الجماهير، أوقفوا المجازر. هذا صوت الجماهير، أوقفوا المجازر. إننا إن نقف اليوم نعتبر أن هذا واجب إسلامي قبل أن يكون واجبا إنسانيا، فهو واجب إسلامي. يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. نعم أيها الإخوة، لا بد من وقفة ولا بد من التنديد ولا بد من نصرة أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالمؤمنون بعضهم أولياء بعض. من فتوى الأبياء الشعب السوري التحية. انت يا اخي مشي صوت، انت يا صاحبي مشي صوت. أيها الإخوة، نحن إن نقف اليوم مع الشعب السوري ومع قضايا الأمة، فلا يعني أننا نسينا ما يقع في مغربنا الحبيب. فرغم ما نسمعه من تحول ديمقراطي ومن تحول إلى الأمام، فنحن ما زلنا نعيش في سجن اسمه المغرب. تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! تكبير! الله أكبر! فنحن ما نسينا ولا نسينا قضية تازة، وما نسينا قضية القنيطرة، وما ننسى قضية سلا وقضية أبنائنا المعطلين الذين يرمون من النوافذ، الذين يموتون من أجل لقمة العيش. فتحية أيها الإخوة، وما زالت لنا دورات ودورات، ما زلنا نحن هنا نقول يا للعار حكام العرب أشرار. يا للعار يا للعار حكام العرب أشرار. يا للعار يا للعار حكام العرب أشرار. يا للعار يا للعار حكام العرب أشرار. فلموعد آخر نحن نقول إن جماعة العدل والإحسان لا يلهيها هذه الدعايات ولا تلهيها هذه الزخارف، إنما نحن ما زلنا على العهد، ما زلنا في الشارع وسنبقى في الشارع حتى ينصر الله هذا الشعب المقهور المظلوم.